مامتك بالمحل، شو عندك نايم؟ عمو، والله راسي ظل يوجعني واني من التعب نمت. هاي ما يصرف لي واحد يجي راسي يوجعه. امشي اطلع برا، امشي روح. عمو، بس ثواني خل افهمك، والله من التعب اني نمت. عمو، خليك لا تطردني. قاعد اقول لك روح، كفيني شرك، ليش اضربك؟ ماشي عمو، حسبي الله ونعم الوكيل. يلا لك. ها عمو، شاكو؟ شو تريد؟ شنو سالفتك؟ ايش عندك على الجسر وليش تتباوع جوا؟ عمو، اني سالفتي سالفه. حبيبي، هو السوق واقف وشغل ماكو، وانت وينك وين الشغل؟ بعدك صغير. من يعني عندي، وين الشغل عمي؟ روح روح. واني جيت هنا اباوع. اوف، الله يكون بعونك، وهذا البلد مالتنا. المشكلة تدرس لو تاخذ استحقاقك، بس انت ولو صغيروني بعدك ما راح تفتهم على هذا الحكي. الله يعينك. انت هسه شنو ايش عندك فوق عمو، الجسر؟ تريد الصراحه؟ هساني اذا اروح للبيت شو اقول لابوي؟